यकूलु इन्नमा यकूलु इन्नमा इन्नमा फ़क़ाल अली अबी या रसूलल्लाह अख़बिरनी मा जलूसिना हाज़ा तहतल किसाब मिनल फ़ज़्ल इंदल्लाहि फ़क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वल्लज़ी बअसनी बिल हक़्क़ि नबिय्यन वस्तफ़ानी बिर्रिसालति नजिय्यन मा ज़ुकिरा ख़बरुना في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال السلام إذا والله فزنا وفاز أشيعتنا ورب الكعبة فقال علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة التماس يا الله يا رحمن يا رحيم يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لي خمسة أطفي بها حرب الوباء والآدنى المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة من بعدهم من نسلهم قد جاءني من فضلهم العابد والباكر والصادق والكاظم ثم رضا ثم ذكي ثم نبي ثم إمام الأسد ثم إمام القائم بالحق اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والعلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعباسية والصبر السجادية والمعاصر الباقر